غريب امرك، كل ما تتكلمي على اخوك هذايا الا ويجيوك الدموع، وعلاش؟ كثرتي عليه. انا حسيت هكا، هو jamais حسسني ولا قالها لي، بصح انا حسيت كيما هكذا. اسمحي لي نحي لك، اسمحي لي، دمعتك عزيزه، راكي كي بنتي. الله يسلمك، راكي كي بنتي، ربي يحفظك عمو جلال. تفضلي. يحبك، واش تحبي ديري؟ خوك ويحبك ويبغيك. والله des fois يعاملني كيما دري الصغير. كيفاش؟ قلت لك خاطرات يعاملني كيما دري الصغير. يعاونك كي الدري الصغير. يعاملني المعاملة تاعو كيما الدري الصغير. كي نعيط له فيديو يعيط لي يقول لي واش خاصك اختي، اللي خاصتك راني هنايا، ما تخميش. يتعامل مع اخته كامل. ايه. وانت حاله خاصة. ايه تقدر تقول هكاك حاله خاصة. لأنك jamais يحسسني باللي عبء عليه ولا jamais ولا في حياته، ولا قال لي كلمة جرحتني ماهيش مليحة ولا. وكي رحتي عروسه ورحت فارقي تخرجي من دار والديك وتروحي لدار راجلك. كنت خارجه كاع ما قابلنيش عز الدين خويا، كاع ما قابلنيش، ما قابلنيش كاع، ما قدرش. قالت بابا خرج اختك، قالها ما قدرتش، ما نجمتش. ما بابا وما قدرش، بصح بالسيف. انت زرقاء، تقولوا هكذا في السلف، تقولوا زرقاء كيما انا زرق. انت زرقاء وانسانه طيبة، ثم انت خيره ولن ياتيك الا الخير باذن الله. باذن الله ان شاء الله، اللهم من الجميع.